Hallo und herzlich willkommen. Hier ist Herr Adam Aid und das sind meine Schüler. Seid ihr bereit? Ja, Wie heißt du? ich heiße Yusuf. Wie alt bist du? Ich bin 10 Jahre alt. Woher kommst du? Ich komme aus Ägypten, Und wo wohnst du? in Kairo. In Kairo, sehr gut. So, was sind deine Hobbys? Mein Hobby ist Fußball spielen. Wie heißt du? Ich heiße Omar. Wie alt bist du? Ich bin 8 Jahre alt. Woher kommst du? Ich komme aus Ägypten, Und wo wohnst du? in Kairo. Okay, was sind deine Hobbys? Mein Hobby ist Fußball spielen. Yusuf, Was? was machst du in der Freizeit? In meiner Freizeit spiele ich Fußball. عمر، Was? was machst du in deiner Freizeit؟ Ich lerne Deutsch. بصوا هنعمل دلوقتي زي تدريب صغير كده، تمام، على اساس ان احنا خدناه. اول حاجه هنبداها بالكلمات البسيطه والادوات. اللي هم هقول كلمه وانتوا تقولوا الاداه بتاعتها. اول كلمه اوتو. das. نخش على الكلمه اللي بعدها، كلمات بسيطه. كده 1-0. هو 1-1 تعادل. 1-1. تاني كلمه بسيطه. كاتس. قول يا عمر. das Katze. غلط. قول يا يوسف. دي عاش. طيب نقول كلمه تاني. هاوس. قول يا عمر. Der Haus. لا das. ها، طب ما انا هقول das. تأكد. طب ما انا عايزه اقول وانت das. ايه رأيك؟ das. كده 3 ده كده 2. 2-1. هنخش بقى على الكلمة اللي بعدها، كلمة بسيطة برضه. شلوسل. قول يا عمر. ده يعني جامد. كل مرة عمر. 2-2. دلوقتي اللي هيقول الكلمة الأول، عامة اللي هيقول الأداة الأول هو اللي كسبان، تمام؟ ماشي. طيب أنا هقول دلوقتي سؤال، تمام؟ المفروض إن هو نقط، تمام؟ المفروض إن هو أدوات في أكوزاتيف ولا داتيف. يعني ايه؟ يعني اقول حاجه ده اكوز يعني قولي مثال. نقول الأداة قولي هتبقى دا ولا دين ولا ديم. يا حاجه هتقول كلمه حاجه هتديها هقول الجملة. أيوه. كل واحد هيختار اللي هيقول الأول هو اللي هيقول الأول. لا، كل واحد يختار حاجه. لا، ما لا، لا. اللي هيقول الأول. اللي هيتكلم الأول ويقول الأول الإجابة هو اللي هياخد البوينت. ماشي؟ طيب إيش زي نقط من؟ قلت اللي هيتكلم الأول. إيه ده؟ اين من ها، وأنت؟ الله. دين. ماشي، دي صح عامة ودي صح. عامة لو قلت einen Mann ich sehe einen Mann ich sehe den Mann، كده 3-3. طيب ich habe نقط Auto. ein. ماشي 4-4. ich danke Mann. ich danke نقط Mann. dir. falsch. ein. falsch. هي دانكن بتعمل ايه؟ ده كنا بنعمل لا لطيف. لطيف. طيب مان أداتها ايه؟ اين من إيه. مان أداتها إيه. ايه؟ ده ماشي ده في اللطيف ايه؟ ده في اللطيف دين. ايه؟ دين. دين ده في الأكوزاتيف. اللطيف ده. لا، ده في اللطيف. das. انت هتجيب كل قلت في اللطيف الدا بتبقى ايه؟ دين. لا، ديم. ديم. الله ينور. هو يوسف قالها صح. ايش دانكه نقط كيند. Ich danke dem Kind. ماشي صح. احنا دين انت قلت دين. 5 points 4 points. يوسف، Ja. stellst du dich vor? Ich heiße Yusuf und ich komme aus Ägypten. Ich wohne in Kairo und ich bin 11 Jahre alt. Mein Hobby ist Fußball spielen. Ich studiere Deutsch. Mein Lieblingsfach ist Mathematik. Ist das alles? Ja. das Okay, ist danke. alles. Omar, Ja. stellst du dich vor? Ich bin Omar. Ich bin 8 Jahre alt. Mein Lieblingsfach ist Deutsch. Mein Hobby ist Fußball.
Meine Lieblingsfarbe ist blau. Das ist all. Möchten Sie? Deutsch lernen? Folgen Sie mir. Yusuf, Was? was machst du in deiner Freizeit? In meiner Freizeit spiele ich. شيل الميكروفون. ليه؟ شيل الميكروفون وامسكه في ايدك علشان على فكرة ثانية بس. أنا لازم أعدل هدومي عشان فانيلا بانية أصلا. بانية. يوسف وعمر من اكتر الطلاب اللي بحبهم وحبيتهم جدا، وهم يوحشوني جدا لان هم خلاص صفروا. اتمنى ليهم التوفيق، وده كان فيديو اليوم، واستنوا الفيديوهات اللي جايه. مع السلامه.